راه في رمضان ما غتشوفونيش، ما غنكونش، غادي نغبر عليكم الشهر كامل. كيف غديروا فيها؟ قررت هاد العام ما نديرش اللايفات في اليوتيوب. حمزة هاد العام لا ما عقلت مع راساتي بلاش، لا غنكون غنعيا بزاف. نتوما كتصوموا 6 ساعات ولا 7، انا كنصوم 10. راه في رمضان ما غتشوفونيش، ما غنكونش، غادي نغبر عليكم الشهر كامل. كيف غديروا فيها؟ قررت هاد العام ما نديرش اللايفات في اليوتيوب. حمزة هاد العام لا ما عقلت مع راساتي بلاش، لا غنكون غنعيا بزاف. نتوما كتصوموا 6 ساعات ولا 7، انا كنصوم 10. ميمي سيري دخلي سوق راسك لاله، قاك من حقك ترتاحي وترجعي، ما راجعاش، ما غنرتاحش. ما هذا بغيت نفاجر من حقي. دابا المشكلة انا غنسمي غير الوليد الصغير اللي غيخرجوا عليه حتى هو، قال هو ما بغاش كاع يدخل في هاد الصراعات. وما دار عليا live، راه حطيت لكم الكلام ديال الزنقة. ايوا لا دار عاوتاني اليوم ال live في العشية عليا، عاود جبني. قال لك ما كانش هو كاع باغي يدير هذا الشيء، ولكن قال لك انت اللي جبدتيه. ان الله اكبر، وحتى المقطع اللي جبتو فيه يا ناري. قال لك ما حشمتيش يا افلان اللي خدمتي بداكشي اللي عطيتك، sinon عمرك ما كانت تعرف ولا والعجب. انا اللي جبتو، فوقاش جبتو لالا بيني وبينه؟ هو يحط المقطع انا جابداه، ماشي قلت له حشومه عليكم. احس قلت له monsieur archive هو البديل ديالي معاهم، مجرم بحالهم داخل في العصابة وانتهى الامر. تا هو دخلتو في العصابة، اش بغيتي؟ انت اللي جبتيني على السلو وما بغيتش نتعصب اليوم. علاش؟ شي وحدين عصبوني، ما بغيتش لحقاش بغيت نهضر عباد الله، je peux pas، ما عنديش الحق. c'est ça qui وانا عصبتك الزين لحقاش ما كرهتش تهضري بلاصتي. بغيتك تهضري بلاصتي. راني جامع، راني راج درت شوية ديال السكوتش في واحد الجهة. انت اللي جبتيني على السلو وما بغيتش نتعصب اليوم. علاش؟ شي وحدين عصبوني، ما بغيتش لحقاش بغيت نهضر عباد الله، je peux pas، ما عنديش الحق. c'est ça qui وانا عصبتك الزين لحقاش ما كرهتش تهضري بلاصتي. بغيتك تهضري بلاصتي. راني جامع، راني راج درت شوية ديال السكوتش في واحد الجهة. السؤال قالك شي نهار يجي كوكو عندنا في المنصة، قلت لهم غنمرمدو ياك السؤال. عندك لا لا ماشي فلاقه، تمرميده على حقها وطريقها. هي هي sinon ما تيعجبوش الناس اللي فهمتيني، خصك دات. المهم انا عارفه اش غندير، هي راسي لراسو في المنصة، حتى واحد اخر ما حتى واحد ما يطلع، راسي لراسو قول له ما عندك فين ولا شد الباب باش ما يهربليش. السؤال قالك شي نهار يجي كوكو عندنا في المنصة، قلت لهم غنمرمدو ياك السؤال. عندك لا لا ماشي فلاقه، تمرميده على حقها وطريقها. هي هي sinon ما تيعجبوش الناس اللي فهمتيني، خصك دات. المهم انا عارفه اش غندير، هي راسي لراسو في المنصة، حتى واحد اخر ما حتى واحد ما يطلع، راسي لراسو قول له ما عندك فين ولا شد الباب باش ما يهربليش.